اوكي خلينا نشوف ايش قاعد يصير في يوتيوب. 42,000 نوب. اشوف ايش في التلفزيون، ما فتحته من فترة. كوبا، في احتمال كبير انك سمعت هذا الاسم في اخر فترة، وفي احتمال اكبر انك سمعت واحدة من هذه العبارات. كوبا، FTC، نهاية يوتيوب، 42,000 غرامة على كل فيديو الخ. تقريبا كل مخلوق على الكوكب قال خليني اتكلم في الموضوع. بس القشة اللي قسمت ظهر البعير كانت يوم شفت مقطع لبيودي باي من بين كل مخلوقات الكوكب يتكلم عن نفس الموضوع. بعدين شفت جيم ثيري يتكلم كمان عن نفس الموضوع، وقبلها كان في رويال وانز، وما اعتقد اني اقدر انطق هذا الاسم الجديد. سوري. المهم الموضوع بكبره صار عبارة عن نشر فزع في هذه المرحلة لا أكثر. فمن الأخير FTC شيء كويس يا ناس، كوبا شيء كويس يا ناس، وأكيد لا ما حد بيغرمك 42,000. مين قال هذا الشيء؟ تقريبا كل واحد. اوكي، مشكلته ان اغلب اللي يتكلموا في الموضوع من العرب اغلبهم بالكاد قدر ينطق حتى اسم كوبا، وحتى بالنسبه لليوتيوبرز الكبار اللي يتكلموا عن الموضوع بالكاد قدروا يغطوا الخبر زي الناس، بس قالوا كل المعلومات السطحيه الموجوده على الموقع حقهم. كنت مستعد اتجاهل هذا الموضوع تماما لولا ان بيودي باي وجيم ثيري بهذه القاعده الجماهيريه قالوا خلونا ننشر شويه فزع بين كل مستخدمين يوتيوب. الموضوع غريب، فخلونا نتكلم عن يوتيوب والقوانين الجديدة وكوبا وايش راح يصير في 2020. اول شيء اذا ما كنت تعرف ايش قاعد يصير اصلا فاهلا وسهلا انت عاقل. المهم Federal Trade Commission FTC واللي هي لجنة تجارية فيدرالية تابعة للولايات المتحدة رفعت قضية على يوتيوب بتهمة انتهاكهم لقانون باسم كوبا Children Online Privacy Protection Act، قانون حماية خصوصية الأطفال على النت. شركات على النت زي جوجل، فيسبوك، يوتيوب إلى آخره يستخدمون ما يسموه بكوكي. الكوكي هذه بعكس ما يوحي اسمها ما لها علاقة بالأكل. إذا مثلا خشيت على موقع والموقع هذا يستعمل كوكي، فأنت تعطي هذا الموقع حرية إنه يتجسس عليك ويعرف كل معلوماتك الشخصية، ويعرف كيف ومتى وليش تستخدم الموقع بالضبط. فأنت تلقائي قاعد تعطي هذا الموقع حرية جمع معلومات عنك واستخدامها. ونظريا الكوكي مو بالكامل سيء، خلينا نقول على يوتيوب مثلا يعرفون انك تفضل تطالع العاب، يوتيوب يجمع هذه المعلومات ويحطها في الخوارزمية اللي تقترح لك مقاطع العاب اكثر. واذا ما كنت تطيق الالعاب مثلا ايش قاعد تسوي هنا؟ وتقدر تلاقي هذا النوع من السلوكيات تقريبا في كل المواقع على النت، سواء كان على امازون او انستغرام، كلهم يستخدمون نفس الكوكيز عشان يعرفون المستخدم بمستوى شخصي، فيبدأوا يقترحوا له اشياء ممكن يشتريها او بس يبي يطالعها. هنا الكوكيز ما زالت شيء جيد. متى الكوكي تصير مشكلة؟ يوم شركات زي جوجل، يوتيوب، انستغرام الى اخره يبدأوا يجمعوا هذه الكوكيز AKA معلوماتك الشخصية ويبيعوها لشركات طرف ثالث، وبالتالي هذه المواقع غالبا شركات تسويق يبدأوا يستخدموا هذه المعلومات عشان يعرضوا لك اعلانات تستهدفك شخصيا. كمثال سماعتك العزيزة خربت، اوكي، وانت صرت تحتاج سماعة جديدة، فرحت لامازون او اي موقع ثاني عشان تشوف ايش هي السماعات الجديدة وبدأت تفكر اذا كنت بتشتري سماعة او لا. هنا جوجل صار عندها معلومات عنك انه انت كنت قاعد تدور على سماعة، فايش تسوي؟ تاخذ هذه المعلومات وتبيعها للطرف ثالث، وهذا الطرف الثالث يعرف انه هي انت تحتاج سماعة، خليني اعرض لك سماعات في كل مواقع النت اللي بتزورها. وانا قاعد اقول هذا الكلام من تجربة شخصية، وانا قاعد اسوي هذا فيديو اعلانات السماعات ما فرقتني. ماي جاد. كمان شيء بعيد عن الفيديو بس اعتقد ان جوجل يحسب لي بنت، ليش كل اعلانات منتجات نسائية؟ المهم هذا هو الكوكيز. والحقيقة اذا ما كان عندك مانع وكان عندك علم، في الغالب الكوكيز مو شيء مضر لذيك الدرجة. اغلب مستخدمين النت ما يمانعون من الكوكيز، لكن FTC ما يحبوا فكرة الكوكيز، ما يحبوا فكرة جمع معلومات شخصية وبيعها، FTC ما تقدر تسوي لهم شيء الا في حالة ما كانوا قاعد يجمعوا معلومات اطفال. وحسب القانون الامريكي اي احد تحت سن 13 يعتبر طفل. وين FTC تقدر تقلب FBI على يوتيوب، وبكذا يصير لهم حجة ضد يوتيوب وشركات ثانية عشان ياخذوهم للمحكمة ويقولوا هاي انتم قاعد تكسروا قوانيننا فخلونا نحاكمكم. وبكذا اغلب الشركات تحط شرط انه عشان تستخدم الموقع تحتاج تكون فوق ال 13 سنة، ونفس الكلام ينطبق على يوتيوب. كلنا نعرف انه في صغار يستخدموه، بس لان يوتيوب حطت هذا الشرط حتى اذا كان في مستخدمين صغار للموقع يوتيوب برأ نفسه، FTC ما تقدر تسوي شيء. لكن كل هذه المشكلة بدأت لان يوتيوب جاب العيد وفتح يوتيوب كيدز. قد سألتم ليش ما في فيسبوك
كيدز، انستغرام كيدز، نفس السبب FTC ترفض هذا الشيت. اذا فتحت برنامج او موقع للاطفال انت بيسكلي قاعد تقول هاي تعالوا قاضوني بكم مليون. FTC لقت حجه انه يوتيوب كانوا يعرفون انه اغلب مستخدمينهم اطفال وقاضوهم. هنا الجزء اللي كل يوتيوبر قاعد يبالغ في الموضوع بس بسويها معاهم. 170 مليون دولار. قبل كل شيء مشكلتي مع هذا الرقم ان زي ما قلت يوتيوبرز قاعد يبالغون في تقدير حجم هذا الرقم. هو الرقم كبير بالنسبة لك ولي كمستخدمين واشخاص عاديين، لكنه لا شيء بالنسبة لجوجل ويوتيوب. كمثال قارن 170 مليون اللي على يوتيوب بال5 مليار اللي على فيسبوك. يوتيوب مو في مشكلة قد ما الحين فيسبوك في خطر. المهم بعد يوتيوب اضطرت توافق على قوانين FTC، ومو بس كذا تدفع الغرامة وتحط قوانين جديدة للمستخدمين عشان يحددوا ايش هو المحتوى للاطفال، عشان يمنعوا عنهم بعض الميزات. ولما اقول بعض الميزات فانا اتكلم عن اهم الميزات في يوتيوب. كمثال اذا كنت قاعد تسوي محتوى للاطفال بيوقفوا اشعارات قناتك، ما بيقترحوا مقاطعك للناس، وبيوقفوا تعليقاتك، وبيوقفوا الاعلانات عنك، وفي احتمال انه تخسر من 60 الى 90% من دخلك. رقم جدا كبير سواء كنت قناة انيميشنز، قناة العاب، قناة فلوجات يوتيوب. فتحس اغلب اليوتيوبرز اخذوا وضعية وير منت، هذه وضعية مقاطعي، وبداوا ينشروا كل هذه المقاطع عن الموضوع. بعدين ما ادري من وين طلع هذا الخبر انه فجأة رح تدفع 42,000 لكل فيديو. تخيل الموضوع بهذه الطريقة، انت قناة عائلية كنت قاعد تسوي فلوجات من سنين، يجيك قانون يقول لك هاي لكل فيديو نزلته رح تدفع لنا 42,000 دولار. رقم خيالي، بس المشكلة انه فيك. بس قاعد يرفع الضغط انه كل الناس قاعدين ينشروا هذه الهرجة الغبية، قاعدين ينشروا هذا الفزع والهلع. خلوني اقول لكم ايش هي FTC. اصول FTC ترجع لين 1980، وكل اللي تحتاج تعرفه ان قبل وجود FTC كان في ما يسمى TSAA The Sherman Antitrust Act. كانوا التجار والشركات على وقتها في امريكا يحتكروا المنتجات. كمثال شركة تنتج السكر، والشركة هذه تحتكر السكر لنفسها بانها تشتري كل الشركات الصغيرة والمنافسة، فيصير ما في اي منافس لها في السوق، وتصير هي الوحيد اللي تبيع السكر للمستهلكين، وبكذا تقدر ترفع الاسعار وتتحكم بالمستهلكين. والمستهلكين لاحظوا هذا الشيء فبدأوا يطالبوا بقانون يوقف هذه التصرفات. وهنا الحكومة الأمريكية تسوي قانون جديد تسميه The Sherman Antitrust Act، اللي يفرض على الشركات انه ما يقدروا يشتروا شركات ثانية، وما يقدروا يحتكروا منتج واحد لنفسهم، او حتى يبالغوا في سعر منتج واحد. فالحكومة الأمريكية تحت شعار The Antitrust Act يسووا لجنة كاملة يسموها The Federal Trade Commission FTC. والFTC وظيفتهم انهم يراقبوا الشركات وما يخليهم يتفقوا على سعر موحد او يرفعوا سعر المنتجات بشكل مبالغ فيه لصالح المستهلك. شايف؟ شيء كويس. طيب يمكن الحين تبغى تقول شيء زي بس فروست هذه كلها اشياء عن الولايات المتحدة وقوانين امريكا. انت مو ساكن في امريكا واغلبنا مو ساكن في امريكا، ليش نهتم لقوانين امريكا واسعارهم العالية؟ بس الحقيقة هذا النوع من الاشياء بيأثر عليك سواء داخل او خارج امريكا. يعني لو كنت ساكن في المريخ، اذا اقتصاد امريكا تأثر باقي العالم بيحس بالهزة. اذا سعر المنتجات كان مرة عالي في امريكا واقتصاده قاعد يعاني، فنفس الشيء كمان راح يصير في بقية دول العالم. ما حد بيتكلم في الاقتصاد. اللي بعده. وبعد كل هذا الكلام خلونا نتكلم عن كوبا انحطت من قبل FTC في اواخر التسعينات، والFTC لاحظت انه في اطفال كثير يستخدموا النت والشركات قاعد يحطوا اعلاناتهم لاطفال. FTC كانت زي هي غلط، لا تحط اعلاناتك قدام اطفال، شيء مو صحي، واللي باي ذا واي حقيقي 100%. ومن بداية التاريخ وكوبا قاعدة تحاكم وتقاضي الشركات. في 2012 كوبا قادت جوجل ب 22 مليون لنفس الموضوع. technically كوبا مفروض تطبق من سنين، واخيرا 42,000. طيب ودي بس اعرف مين اللي طلع هذه الهرجة، مين كان هذا FTC وكوبا ما راح يجروا ورا المستخدمين ب 42,000 غرامة. اوكي هذا خبر حلو. والحين خلونا نقرأ بيان FTC الرسمي لموضوع ال 42,000 غرامة. راح تلاقي هذا الشيء: The rules allows for civil penalties up to $42,530 per violation, but the FTC consider a number of factors in determining the appropriate amount, including a company financial condition. الكلمة السحرية هنا company. هذه قوانين للشركة كاملة. كل المقاطع اللي شفتها لليوتيوبرز اللي يتكلموا عن هذا الموضوع بالتحديد يوم يوصلوا لهذا الرقم ولا واحد فيهم حط هذه الصفحة. ما أعرف ليش، بس هذا الشيء مهم تقرأه بنفسك عشان تستوعب إنه ما قاعد يستهدف أي يوتيوبر. وإذا لسه مو مستوعب، شوف ركز معي.
هذه الشركة في ناس شغالين، لكن مدير هذه الشركة كسر شوية قوانين، خلينا نقول قوانين سلامة العمال. اوكي، الأرضية فيها قزاز مكسور، والسقف على وشك إنه يطيح، وفي جثة في الزاوية. مفتش السلامة يدخل على المكان ويلاقيه في هذه الحالة، فخليك تخمن إيش راح يسوي هذا المفتش. A، بيقفل شركة كاملة فيها أكثر من 200 عامل ويعرضهم كلهم للتشرد. B، يبلغ عن كل مخالفة في الشركة، بعدين يغرموهم على المخالفة. C، يفتح تحقيق من القاتل. إذا كان جوابك B، فقاعد دايما انت عاقل في بحر من الأغبياء. بس من قتل تيمي؟ Nobody give a shit about تيمي. هذا الفيديو بالتحديد بالكامل سويته بس عشان أقول الFTC مو خطيرة بالشكل اللي قاعد نتخيله، في تغييرات كبيرة بتيجي للموقع، بس مو بالطريقة اللي تعرضك انت كصانع محتوى للخطر. محمد مشيع ما راح يدفع كل هذه الملايين لأنه كان قاعد يسوي فيديوهات لأطفال على النت. وعلى طاري محمد مشيع بنفسه يقول انه خش في اتصال مع اللجنة الفيدرالية الأمريكية عشان يناقشوا مخاوفه وإيش نوع التعديلات اللي ممكن يسووها على هذا القانون عشان يتماشى مع يوتيوب. الموضوع مو لهذه الدرجة، مو بالشكل اللي قاعد يروجوه له هذه الايام. واتمنى انه هذا الفيديو بينزل متاخر شويتين، بس اتمنى انه يخفف عنك شويتين لذيك الفترة. كان معكم فروست، الى اللقاء.